هما بداو الدراري، هما بداو. خارج تقول هذوك وين راهم عايشين وهذو راهم عايشين. لا، يعني نقول لك الخليج دايرة تجيب. هما جاونا عاوتاني، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اسمع، لهنا تشوف واحد الطوموبيلات هنايا، دوكا جازت علينا البورش، دوك جازت علينا وحده تسلا، jamais jamais شفناها، jamais جازت علينا تسلا واعره. شو شو طوموبيلات غير top لهنايا. ما تمسخرش، تقول هذوك وين راهم عايشين وهذو راهم عايشين. لا، يعني نقول لك الخليج دايرة تجيب هذوك الكبير كدا quatre-quatre، عندك غير G-Class وكاع، oui صابي. سبقوا كل شيء، جاو هما الاولين. هما من دابا هما تيبداو يديروا في التحليل ديال المقابلات وديال الماتشات اللي غيتلعبوا، ما نعرف فين اش من. السعودية ولا خليج direct لهنايا. وحنا باقيين ما عارفينش المغرب معاش لعب، اش من وقت وفين وفين. عارفين ها الامير مولاي عبد الله غيكون فيه الافتتاح، نهاراش وقتاش الله اعلم. شو هما شو. المنتخب الجزائري مع المنتخب السوداني 24 ديسمبر. حب يقول منا على 10 ايام المنتخب الجزائري لعب اول مقابله في كاس افريقيا، توقيت المقابلة على 4. بالتوفيق للمنتخب الجزائري. صافي، دابا غادي غنشدو ريوسنا الدراري ونتصنتو ليهم عاوتاني. وما الا مشيت تقساو في الدور الاول، بغيناهم يشدوا واحد شويه، بقى الفرفاره خدامه ليهم. 20 ديسمبر، ما بين الماتش الاول وال deuxième كاين 4 ايام. الماتش هدايا يخلص 3. قيرة، والله الا قيرة بالله، غادي تحصلنا معاهم هاد العام هذا. نقاط في المقابلة الاخيرة باش نفوز المنتخب الجزائري، ان شاء الله نفوز بنتيجة 5-0 ولا 4-0. هذا هو مستوانا، هما bien sûr يقعدوا في الصفر. تحياتي لكم، 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva la Tunisie. الحب والتمعشيق والدراما اللي راكم ديروا. تصنتو ليهم، هادشي اللي بقى لينا. صافي، ما غنجمع بحال ما كنت، تصنتو ليهم وصافي. الحب اللي راه بيناتكم، comme quoi قال لك راه يدور ترند. انا خرجت من المنافسة لكن سيكمل شقيقي المهمة وينتقم لي. زعما l'Algérie éliminée، هيا المروك يكملوا المهمة وحنا نسيبورتوهم. مروك انا ما نسيبورتيكمش، مروك انا. قلت لهم دابا هادي اخر نكسه، هي هادي ديال 2025. بقى لي مع الكان بوحدو، يعني القفطان، الصحراء، راكم عارفين الدراري، القبائل. اش بقى لهم دابا؟ بقى لهم هاد الكان في كاس العرب، كلشي مشى، بقى لهم غير هذا دابا. زقلتو اوانات، على ربي على ربي على ربي، اخر محاولة شباب، اخر محاوله، يا.